هذه كركاسة نتاع سلحفاة ميتة، وضعية سد الجنين. أول مرة نشوف المستوى نتاع الماء في ال barrage يوصل ال niveau هذا، niveau نتاع الماء تاع ال barrage، لكن يوصل حتى للدورة. تو الماء هو محصور هنا. في العادة ال barrage معبي برشا، وقت هذا معبي بالماء، كاين برشا سنور c'est vrai، ثم mortalité نتاع سنور. donc هذه carapace واحدة أخرى نتاع ما نجمش نقدم شوية، ما تو نحاول يعني نقدمو شوية نستكشفو الأوضاع. نتصورو ثم برشا سلاحف زادا في الماء. هاكا اسباب من فوق، ما نعرفش ال niveau نتاع الماء كي يهبط، ما نعرفش شنو تاثيره على هنا. انا نجمة نتاع فلوكة donc راس تاع حوت ميت والمياه على الأكثرية. نقرب على خاطر barrage جنين اسمه زادا barrage منوس. سلاح مائية، بلايص يابسة، بلايص طرية. حالة السدود اتجاه كلهم مازال موجود الماء، أما ثم يظل ارتفاع درجة الحرارة اللي فاتت متر في ال carapace.